السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب النهاردة في الانترا 2015 شاشة 9 بوصة مع كاميرا خلفية HD. احنا كده فكينا بنفك الفريم اهو. نبص مع بعضنا على الفريم الجديد، نبص عليه كويس لحسن يكون مكسور ولا حاجة، نبص عليه من ورا وقدام، نشوف الكليبسات بتاعته كلها تمام. وفي فرق بين الفريم بتاع 2015 و 2012. الشكل واحد بس السوكتات من ورا في الفريم مختلفة، تخلي بالكم. وهي فيش على فيش اهي، الفيشة العريضة تركب في الضفيرة بتاع العربية، والفيشة الرفيعة دي تركب في الكاسيت على طول. ودي الشاشة اللي هتركب. رامات 2 جيجا ومساحة 32. رامات 2 جيجا ومساحة 32 اهي مكتوب عليها اهي 2 جيجا و32 جيجا مساحة. تمام. وادي الكاسيت اللي كان راكب، هنبتدي نفك اهو. فكناه، ادي الفيشتين اهو، هنركب عليهم اهو. الفيشة دي بتيجي حتة واحدة، هنركب الفيشة. طبعا انا معيش حد يصور، فغصب عني بمسك بالموبايل بايد وبصور بايد، فصعب عليا شوية. بس احنا اهو الحمد لله بنشتغل برضو. ركبنا الفيشة اهي. ولازم تجرب الشاشة قبل ما تركب في الفريم، اساسا لازم تجربها. كل حاجة لازم تجربها، وكل الاوبشن والمالتي لازم يتجرب برضو اهو. خش نظبط المالتي مع بعضينا كده. اهو بيسيف، شايفين بيسيف ازاي؟ اهو بيعلم على اللي انا بدوس عليه، على البريس اللي بدوس عليه بيعلم عليه اهو. ميوت، ادوس هنا يروح ظاهر هنا ايه علامة صح ان هو اتسيف اهو. بص اتسيفت، يديك علامة صح صغنططة كده تحت الايقونة اهو. المود ادوس عليه، اعلم على المود هنا يروح عاطيني علامة صح اهو. شايفين كده؟ احنا المود بيطلع بره. تمام. ده تقديم، تعلم برضو، والترجيع. دوسة هنا ودوسة هناك اهو. رجع، تعلم، علم، خلاص كده تمام. يديك علامة اخضر من فوق اهو، لكن لو غلط هيديك احمر، يعني غلط. تمام اهو. كده علينا وطينا اهو في الشاشة من المالتي اهو، زي ما انتم شايفين اهو. كده المالتي شغال تمام من المالتي. وشايفين بقى منظر الشاشتين من بعض. كده احنا نبتدي نطلع الكاميرا بقى. الكاميرا دي 360 درجة فول HD مش HD. احنا كنا هنركب بقى كاميرا HD، لكن هو الراجل قال لازم اركب كاميرا بالمرة حلوة، فجبنا له الكاميرا اللاتش دي. بس عيب الكاميرا دي بس الوحيد انها ما ينفعش تبقى حفر، لازم لاتش بس. بس هي كاميرا محترمة 360 درجة اهي. كاميرا دبل بيز، تعتبر يعني من الكاميرات النظيفة اللي في السوق، او من انظف الكاميرات اللي في السوق الدبل بيز اللي هي 360 درجة، عشان في عادية. تمام. على كده بنفك اهو الظهرية بتاعت العربية.
هركبها هنا في الحتة دي، هركبها في المكان ده. هي بينزل لها كاميرا اصلية، بس دي طبعا دي الكاميرا دي قوية يا جماعة. الكاميرا دي قوية 360 درجة، زاوية 360 درجة. بص التقفيل بقى، اهم حاجة التقفيل. كأن العربية بالظبط راحت التوكيل، ركبت الكاميرا والشاشة ورجعت اهي. شايفين ماشي ازاي الكابل؟ يعني العربية اللي بتحتاج افزان بعملها، مش بتحتاج يبقى ما اعملش، عشان ما بوخش منظر الظهرية من ورا بتاعت العربية. تمام. دول كابلين الفلاشة، ودي بنركب كده احنا في الفريم اهو. الشاشة مع الكابلات اهي، ودي وصلة الكاميرا. دي وصلة الكاميرا. تمام. وادي الشاشة بعد ما ركبت، وقفلنا كل حاجة. شايفين منظر التابلو اتغير ازاي؟ منظر الشاشة منتهى الجمال بصراحة. ادي الكاميرا هنجربها اهي، كاميرا 360 درجة. طبعا مش هتبان معاك 360 درجة غير لما تبتدي تتحرك بالعربية، لكن زي ما انتم شايفين الصورة واضحة ازاي. وده فيديو تبع الشاشة. تمام. عايز اقول لكم على حاجة بقى، بصوا الشاشة وهي مايلة بتبهت سنة، عشان دي مش LED. لو LED هتتشاف من اي زاوية. طبعا كل ما بتعلى بتمن الشاشة كل ما بتكون مواصفاتها اعلى، تتشاف من اي زاوية. LED تتشاف من اي زاوية. تمام. وبنركب كده الفبر، نأكد عليه تاني اهو، بنركب الفبر. وده التقفيل النهائي بعد التركيب ومراجعة كل حاجة. وده منظر الشاشة، دي القائمة الرئيسية اهي. لو حبيت تشغل بلوتوث، موسيقى او مكالمات بردك موجود، ميرور لينك موجود. ودي منظر الشاشة في العربية بصراحة في منتهى الجمال. الشاشة في الانترا 2015، شاشة 9 بوصة. كان معكم حمادة دي جي.